السلام، كي داير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ ايوا بهذا الفيديو راه صيفط ليك، بغيتك تنشريه في الصفحة الا كان ممكن. هذا المرض كيضرب الفصه عندنا هنا في دكاله في سيدي بنور. دابا كيبدا لينا بالفصه، واخا تكون جديدة واخا تكون عندها يلا زرعتها العام الثاني كيضربها، كيطيح علينا هذا المرض، ومرض خطير. كاين اللي كيضرب ليه جوج كتارات ثلاثة. انا صيفط لك الفيديو راه يلاه بدا يتوقع عندي دابا، وكل عام كيزيد يتكاثر. بحال العام الجاي ثاني في هذه الوقيته كان ضارب لك واحد جوج خدامه ولا شنو، كيستق لك كثار ثاني، كيضيع ثاني، كيسرح. وهذا المرض ما عينا كنسولو ما لقيناش ليه الدواء، وبغينا شي واحد اللي كانت عنده شي تجربه ولا شي حاجة، اللي عنده شي فكرة عليه نعرفو. والله يحفظك.